كما ترون فقط يعني ما الذي نراه فقط يعني اللحام لا يلتصق بالرأس الكاوية، فقط يسقط كما ترون. لاحظوا بكل سهولة أصدقائي يلتصق اللحام. لاحظوا الكفاءة الجيدة في التصاق اللحام. لاحظوا كيف تجعل يعني هذا اللحام أو القصدير يلتصق في رأس الكاوية هنا. هذا البريز أو القابس فهو مشهور جدا، يباع تقريبا ب10 دراهم مغربية أو $1، فهو تقريبا في جميع الدول وفي جميع يعني البلدان، يعني فقط تختلف أشكاله، لكن الشكل الأكبر وضوحا وهو هذا الشكل يعني فهو معروف لدى الجميع. هذا بالنسبة الذي أستعمله للصاروخ. وهذا يعني آخر فهو قمت باقتلاعه من قبل كما تلاحظون، لديه 2 كذلك من الرؤوس، قمت باقتلاع واحد منه بفك براغي على هذا الشكل، ونقوم بفتح هذه المسامير التي هنا وهنا. كما تلاحظون بعدما قمنا بفتحها نقوم بإزالتها على هذا الشكل. هذا هو يعني القابس الذي نحتاج إليه، إدارته إلى الجانب هكذا، وسوف نحضر أي أداة قوية أو مفك براغي كذلك، وأقوم بإدخاله بين هذه الجوانب، ما بين هذا الجانب وهذا الجانب على هذا الشكل، بهذه الطريقة أصدقائي. طريقة جد سهلة بهذا الشكل كما ترون. ثم أقوم بفتحها من هنا بهذا الشكل كما ترون. هذا هو يعني السلك المعدني القوي، نقوم بسحبه على هذا الشكل، بإزالته كذلك من هذا البرغي أو هذا المسمار، ثم نقوم بسحب الخيط ورميه كذلك جانبا. وكما تلاحظون هذا هو السلك المعدني الذي نحتاجه. لاحظوا أصدقائي فهو مستقيم جدا يعني بشكل احترافي، لكن لديه هذه النقطة هي التي يعني فهي ضخمة. إما أن نستعمل ورق السنفرة أو هذا الورق الخشن ونقوم بسنفرته على هذا الشكل، المنطقة الضخمة نقوم ببردها على هذا الشكل مثلا حتى تصبح متجانسة يعني متساوية مع مثل هذا السلك، أو تقوم باستعمال الصاروخ. كما ترون أصدقائي لاحظوا كيف أصبح شكله، فهو أصبح يعني متجانس مثله مثل المسمار يعني في الشكل الأول. لاحظوا فقد أصبح يعني شكله متوازي ومثل الشكل الذي في الأول، بجعل هذه المنطقة التي في الآلة هنا، هذه المنطقة التي في الرأس تكون يعني أكثر حادة قليلا، يعني لكي يسهل علينا عملها في التلحيم. لاحظوا أصدقائي كيف أصبح شكله. بالنسبة للجهة الأمامية فقد أصبح حاد، ثم الجهة الخلفية لاحظوا كيف هو شكلها، ثم كذلك من هنا. الآن نقوم بتجربة. أولا نقوم بجلب الكاوية ونقوم بإزالة يعني هذه البراغي أو هذه المسامير، نقوم بإزالة هذا المسمار أو البرغي كما تلاحظون، نقوم برميه جانبا، ثم نقوم بتركيب هذا المسمار الذي قمنا بإحضاره مباشرة مع رأس الكاوية على هذا الشكل بهذه الطريقة. نقوم بتثبيت هذه الكاوية. الفرق كما ترون، لاحظوا بكل سهولة أصدقائي يلتصق اللحام. لاحظوا الكفاءة الجيدة في التصاق اللحام. لاحظوا سأحرك الكاوية لكنه لا يزال ملتصقا بشكل محترف. لاحظوا مثلا من هذه الجانب الآخر من هنا كذلك يلتصق، في أي جانب يلتصق بشكل احترافي جدا. لاحظوا رغم أن الكاوية فهي أصبحت متسقة، مع ذلك لا يزال اللحام يلتصق. كفاءة يعني رأس اللحام هذا، نقوم بوضع قليل من اللحام أولا. لاحظوا كيف يلتصق اللحام بشكل احترافي، ولاحظوا الآن كيف سوف نقوم بلحام السلك بكل احترافية. كما ترون أصدقائي فهو يلتحم بشكل خرافي جدا. لاحظوا معي يعني فالسلك يلحم بشكل رائع جدا. كما قلت لكم لن تجد يعني رأس آخر سوف يلحم لك الأسلاك الكهربائية بهذه الكفاءة. حتى لو بحثت كثيرا لن تجد مثل هذا الشرح أو مثل هذه الكفاءة. لاحظوا معي كيف يلتصق السلك. نفس الرأس الذي قمنا باستعماله نقوم بإزالة هذا المصباح. لاحظوا نقوم بالتسخين قليلا. لاحظوا فالمصباح أصبح طري في النزع كما تلاحظون أصدقائي، أصبح بسهولة ينتزع ويركب. لاحظوا سوف أركبه بكل سهولة مرة أخرى.
فقط أقوم بتسخين المنطقة وأعيد تسخينها وأقوم بتركيب السلك. كما تلاحظون كأنه لم ينجزع نهائيا. كما تلاحظون قوموا بتشجيعنا وقوموا بعمل لايك، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس ولتوصلوا دائما بأحدث الفيديو.